السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما وعدناكم واش كاين جديد انا نحط لكم. دخلت هذه ال tapis خوتنا solde في المريقل. خوتنا ال live ما حبش يطلع، connexion ناقصه، درنا فيديو احسن، فيديو احسن. خوتنا فيها متر ونص عليها زوج، شحال درنا لها حسين؟ 240. 240 mille، 240، ها هي 240 ورحي، حجه قمة خوتنا، antidérapant في الخشين ما شاء الله. و les designs كاع جدد خوتنا، les designs جديد. شو هذا يا رايحة في شغل تقليدية هذه حسينه، شوف ما شاء الله، الله يبارك، هاي خير كبير. المهم prix solde، prix هايل خوتنا، 240 ورحي. 240. les designs فيها بزاف، هاي léopard فيها خير كبير خوتنا تاع les designs. هاي léopard ما شاء الله 1.50 على 2 متر، antidérapant خشينه، هذه تاع شتا خوتنا هذه. مازالوا les designs، مازالوا، شو الله يبارك ما شاء الله. المهم 240. 240 ورحي. 40. خوتنا هذه كرابه، عندنا الكرابه هذه 25. 25 ورحي، فيها ثاني les designs، les designs كاين. 25. 25 ورحي. فيها هذه وفيها تاع الدراري. فيها تاع الدراري ثاني حسين. ثاني خوتنا هذه antidérapant كذلك 25000 برك. هذه غدوه البضاعة باذن الله راهي في المحل. المحل موجود بليده ولادي عيش حي جواجله، رانا داخل marché nord. اللي ما يعرفش يدير marché nord في ال Maps يخرج له باذن الرحمن. بارطاجيو لنا غير الفيديو هذا برك خوتنا، حنا نطلبوا منكم بارطاجيو لنا les lives تاعنا و les vidéos. هاي هذا واش كاين. مرحبا بكم خوتنا، حبوكم في الله. هاو تاع دراري كاينه les dessins animés كاع كاين. 25 ورحي، 25 ورحي، شابه الله يبارك ما شاء الله، خير كبير خوتنا، خير كبير. المهم كاع les motifs 25 ورحي، كاينه البضاعة حسينه، خير كبير، كاين جديد. بارطاجيو لنا غير ال live. tapis راه كاين خوتنا، الماطله تاع 70 خوتنا، الماطله تاع 70 اي كاينه. 530. 530، 530 خوتنا، garantie ما طلعتش، رانا في المحل باذن الله، ماشي مشكل كاع. زيد دخل ال bouti هذا. خوتنا ال bouti هذا deux faces، هذا في ال tissu حسين. قماش، هذا تاع قماش. هذا تاع قماش خوتنا، couvre-lit زوج مخايد 3 pièces. شحال درنا له حسين؟ 270. 270 خوتنا، 270 تاع قماش، حاجة هايلة، même la finition تاعو شابه حسين. كاين الروج. ها هي blanc cassé. وكاين الباج هذا. ال beige، les couleurs كاع قوة خوتنا، les couleurs كاع قوة. هاي الكمية خوتنا، مرحبا بكم. زيد واش كاين حسين؟ ال couvre-lit تاع الدراري. خوتنا ال couvre-lit تاع الاطفال راهو كاين منه، عندنا سبايدرمان تاع dessins animés كاع كاين، تاع l'auto، سبونج بوب، البنات وولاد، بنات وولاد خوتنا. هاي تاع l'auto 110 بالمخده، 110 بالمخده خوتنا، double face منا ومنا. كاين تاع 170 خوتنا ال couvre-lit هذا خلصنا تاع deux faces حسين في المحل باذن الله، غدوه موجود في المحل. هذا تاع deux places double face 3 pièces، شحال درنا له حسين؟ 170. 170 ما شاء الله، الله يبارك، الالوان تاعو كاع زاهين خوتنا. هذه la nouvelle gamme خوتنا، هذه la nouvelle gamme جديدة جديدة خوتنا، les couleurs كاع جدد. شو الله يبارك ما شاء الله، double face قلنا 170 ورحي، 170 ورحي، les couleurs هبال خوتنا هبال. لا تاع 25 تاع بلاصة كاين حسين. تاع بلاصة والله عامل الالوان تاعو، هاهم الالوان تاع deux places، شو الله يبارك ما شاء الله، ال gris، ال rose، ال beige، les couleurs كاع هبال خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. تاع بلاصة ثاني كاين تاعو، تاع بلاصة كاين خوتنا ال couvre-lit كيما هذا في une place وكاين يدير 125 deux pièces مخده و couvre-lit. عندنا المخدة خوتنا زوج ب 25، راهي كاينه ال matelassé مطرحه double face زوج ب 25 ورحي، راهي كاينه منها خير كبير خوتنا، خير كبير. هاي السلعة هذا واش كاين pour le moment حسين؟ زين هذا وريناه. ال couette راهي كاينه، couette خوتنا هذه. تاع الراسي خاوتنا، هاي ما شاء الله. شحال درنا يا حسين؟ هذه 420 كاينه. خوتنا الصلايه تاع العرايس راهي كاينه 160 ورحي، وسكرسي راهو كاين خير كبير خوتنا. السربيت يا حسين تاع 20,000 كاينه، تاع 20,000 كاينه، تاع 20,000 هاي كاينه، 20 تاع 20 هاي كاينه 5%. غدوه نطلع لهم شوية منها. ها هاي كاينه الله يبارك ما شاء الله. بيجاما خاوتنا خير كبير تاع بيجاما، مرحبا بكم خاوتنا. هذه تاع ال VIP خاوتنا ما شاء الله، coton 100% تاع الاسترالي ما شاء الله. شحال درنا لها حسين؟ 75. 75 خاوتنا، 75 زوج ب 150. Normalement هذا واش كاين حسين؟ هذا واش عندنا؟ هذا واش كاين pour le moment خاوتنا. بارك الله فيكم، نحبكم في الله. رانا متواجدين في البليده ولادي شحال جواجله، رانا داخل marché نور. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.